السلام عليكم اخوان. الموضوع ديالنا الديربي غدا ان شاء الله تاع الوداد والرجاء الرياضي. ديربي غيكون قاصح بزاف وبزاف د الحوايج، يكون واحد التعارف بين الرجاء وكلشي، كاين واحد التناحم بزاف. نتمناو الفوز الوداد طبيعي، احتراما للجماهير الرجاويه خوتي وحبابي. انا عندي 20 رجاوي، عندي 20 رجاوي عادي، ما عنديش في الرجاء ولا تسب الرجاء ولا شي حاجه، لا، فقط هذه غير كره القدم، لعبه هذه، شت فيا نشت فيك، تحق معايا نتحق معاك، عادي الخوت. ولكن مباراة غدا غيكون مطالب الوداد تفوز. علاش؟ mais يتصالحوا مع الجماهير الوداديه، ايه اللعابه خصهم يترجلوا غدا، وتا الرجاء مطالبه تفوز. علاش؟ تبقى الصدارة، تبقى الصدارة، تهرب للصداره، وكل واحد عنده الاخطاء ديالو، الضعف ديالو ديال الفرق. ما تقولش الرجاء تلعب مزيان، ولكن انت عندك ضعف، الوداد عندها ضعف. نتمناو الفوز الوداد. راه ال prime تاع الرجاء ماشي بحال ال prime تاع الوداد. ال prime تاع الرجاء حتى هما عارفين شحال من قديم، من قديم الرجاء une fois توصل الديربي تيتخلصوا الكريديات ديالهم، تيتخلصوا ال prime مزيان، تيتخلصوا ال prime مزيان. لو ديت فوز للوداد معروفة هذه، والناس قالوها، الناس العايبيه كويريه قالوها، بزاف اللاعبين قالوا الهضرة هذه، يقول لك ربحوا الوداد واخا ما نديرش البطولة، واحتراماتي للرجاء. هذا الواقع ماشي المواقع، معروفة من زمان ومشي كاين. احترامي للجماهير الرجاوي. انا نحكم معايا نحكم، هذا كرة القدم لعبه، ماشي تعصب نسب لك امك ولا نسب لك شي حاجة، لا، هذه لعبه، شت فيا نشت فيك، انا عندي 20 شت فيا وشت فيك، عادية، فهمتيني. المهم المباراة غدا تكون مباراة واعرة. بورزو خرج واحد التصريح قال لك الرجاء ضرب الوداد 3-0، اللي كندير بحال الوداد انا ما نجيش هذا البرنامج هذا، نعتزل البرنامج هذا. تتمنوا اللعابه عندكم الماتش غدا تصالحوا مع الجماهير، هو مباراة غدا، مباراة غدا مصالحة مع الجماهير، ترجلوا معنا، تقاتلوا معنا. تم العبيد خصو يهدر، غادي نشوفوا ال carré ديالو ما تيهدرش مع المدافعين، خصك تهضر اخي بن عبيد. هذا message لك وهذا message للمدرب بن شريفه. تنعرفوا بن شريفه تبارك الله على لاعب كبير الوداد، نتمنوا الخير، حنا معاه مع المدرب بن شريفه. انت ان شاء الله ترجلوا معنا اللعابه. هذا ما كان الخوت، وتحياتي الجماهير الرجاويه والجماهير الوداديه. ما كرهناش يكونوا الجماهير غدا، الساعة ما كاينينش، فرصة تكون قليل، فرصة متعه الكره ديال الديربي ما يكونش. تعرف الجماهير الرجاويه تيفوات زوينين، والوداد هما تعرفهم الخيال العلمي تاع التيفوات والوداد. احترامات الجماهير الرجاويه، نتمناو ما كرهناش نسمعوا غدا ان شاء الله ولا العشية في الليل ليل السبت يكونوا الجماهير. هذا ما كان الخوت، تحياتي لكم وقولوا لنا كومونتيرات، شي commentaire زوين، شي like.